حينما اكتشف والدا جاسمين أمر علاقتها بشاب يكبرها سنا، استشاطا غضبا وعاقباها ومنعاها من مقابلته مجددا، فانقمت عليهما بشدة حتى أنها بعثت رسالة إلكترونية إلى جيريمي تقول فيها: سيبدأ الأمر بقتلي لهما وينتهي بي عفوا بالعيش معك. مرحبا بكم في قصة جديدة. قصتنا اليوم تتحدث عن فتاة قتلت عائلتها لأجل حبيبها. جاسمين ريتشاردسون تبلغ من العمر 12 سنة. كانت فتاة عادية وخلوقة لطيفة ومحبوبة بين أقرانها ومعارفها، لكن بين ليلة وضحاها تحولت إلى فتاة متمردة ومشاكسة ذات ميولات سوداوية مولعة بمشاهدة أفلام الرعب، خاصة المتعلقة بمصاصي الدماء والمستذئبين. حدث كل هذا بعدما تعرفت على شاب يدعى جيريمي، يبلغ من العمر 23 عاما، يزعم أنه مستذئب عمره 300 سنة، مولع بشرب الدماء، ويضع قلادة حول عنقه تتدالى منها زجاجة صغيرة فيها بعض الدماء. بالرغم من اعتراض صديقاتها على مصاحبتها لجيريمي بسبب فارق السن، إلا أن جاسمين انقادت له تماما، مسلمة له قلبها وعقلها البريئين. هذا الأمر كان كفيلا بتحويلها من ملاك طاهر إلى مسخ شيطاني شرير، ومن يومها أضحت جاسمين مهووسة بكل ما يمت بصلة لعالم مصاصي الدماء والمستذئبين. صارت تمضي جل وقتها في المواقع والمنتديات التي تبحث في أمور هذه الكائنات الغامضة، متخفية وراء اسمها المستعار الشيطان الهارب، زاعمة أن عمرها 15 عاما. حينما اكتشف والدا جاسمين أمر علاقتها بشاب يكبرها سنا، استشاطا غضبا وعاقباها ومنعاها من مقابلته مجددا، فانقمت عليهما بشدة حتى أنها بعثت رسالة إلكترونية إلى جيريمي تقول فيها: سيبدأ الأمر بقتلي لهما وينتهي بي عفوا بالعيش معك. ولعل هذه العبارات الطائشة لم تكن في البداية بالنسبة لها سوى جملة تتنفس بها عن غضبها وكلاما متهورا نابعا من فتاة مراهقة ساخطة، لكنه لم يلبث أن اتخذ طابعا جديا، وصار يتردد بوتيرة متزايدة خلال محادثتهما، وسواء على مواقع التواصل الاجتماعي أو خلال لقاءاتهما السرية. تبلورت الأمور أكثر بعد مشاهدة جاسمين وجيريمي لفيلم قتل بالفطرة، الذي يدور حول حبيبين مختلين اسمهما ميكي ومالوري، يشتركان معا في قتل عائلة مالوري، وكأن هذا الفيلم كان وسيلة الشيطان ليغوي بها هذان العاشقان المضطربان. فمن وحيه وضعا خطتهما الجهنمية وبشر في تنفيذها. أتى جيريمي ليلا إلى منزل جاسمين، طرق الباب، وعندما فتحت له والدة جاسمين ديبرا هاجمها بطعنة بسكين، واستمر بطعنها حتى لفظت أنفاسها الأخيرة. حينما سمع والد جاسمين مارك صراخ زوجته هرع لنجدتها متسلحا بمفك، لكن السكين انتصر على المفك ليلقي هو أيضا ذات المصير الذي سبقته إليه زوجته. في هذه الأثناء، وبينما كان جيريمي يجهز على الوالدين في الطابق الأرضي، تسللت جاسمين خلسة إلى حجرة شقيقها الصغير تايلور ذو 8 أعوام النائم بأمان في سريره، وطعنته في صدره 3 طعنات قاتلة، ثم نحرته من عنقه كأنه شاة لتركض بعدها إلى الطابق الأرضي، وهي تكاد تطير فرحا بنجاح الخطة وترتمي بين أحضان حبيبها. ولك يا عزيزي أن تتخيل منظر هذان الأحمقان وهما ملطخان بالدماء من أعلى رأسيهما حتى أمغص قدميهما، يتبادلان العناق فوق أشلاء عائلة منكوبة كل ذنبها أنها أنجبت وحشا في هيئة فتاة.
ظهيرة اليوم التالي في 23 من أبريل من عام 2006 أتى ابن الجيران إلى منزل ريتشاردسون ليلعب مع ابنهم الصغير تايلر. دق الباب كثيرا فلم يفتح له أحدا، فراح يختلس النظر عبر النوافذ، وسرعان ما رأى السيد والسيدة ريتشاردسون ممددان أرضا وهما غارقان بدمائهما، فهرع مرعوبا إلى والديه يخبرهما بما رأى، وما هي إلا دقائق معدودة حتى اصطفت سيارات الشرطة أمام منزل ريتشاردسون لتكشف أبعاد الجريمة المروعة. شرع المحققون بالبحث على الابنة المختفية جاسمين، وهم يخشون أن يكون القاتل قد اختطفها، لكن بسؤال صديقاتها بدأت الصورة تتضح للشرطة، وأصبحت الشكوك تحوم حولها بأن يكون لها يد في مقتل عائلتها. بدأت الشرطة بالبحث عن جيريمي، ولحسن حظهم لم يطل بحثهم كثيرا، إذ ألقي القبض على القاتلين وهم يحتضنان بعضهما البعض داخل الشاحنة المتوقفة على جانب الطريق، وهي شاحنة جيريمي. جاسمين أنكرت أولا أن تكون قد شاركت في تخطيط أو تنفيذ للجريمة، لكنها لاحقا اعترفت بقتل شقيقها الأصغر، وعند سؤالها لماذا فعلت ذلك قالت بأنها أشفقت عليه بأن يبقى وحيدا بعد مقتل والديهما. اعترافات القاتلين تسببت بالصدمة للرأي العام في كندا. لم يتخيل أحد أن تقدم أو أن تتقدم فتاة في 12 من عمرها على هكذا جريمة بشعة بحق عائلتها. ولماذا؟ بسبب الحب. خلال محاكمتها وفي المراسلات التي تبادلها أثناء فترة السجن، لم يبدي القاتلين أي ندم على ما فعله. بالنسبة لجيريمي فقد كان شابا مأزوما نفسيا وعقليا، نشأ في ظل عائلة مفككة، وكان موضع سخرية لزملائه في المدرسة، لكن ذلك لم يشفع له كثيرا، فنال 3 أحكام بالسجن المؤبد. أما بالنسبة لجاسمين فاعتبرت قاصر وحصلت على أقصى عقوبة ممكنة في القانون الكندي، السجن 10 سنوات، قضت معظمها في مصح نفسي. وفي عام 2016 أطلق سراح جاسمين، وحصلت على هوية جديدة لتستطيع بدء حياة جديدة بعيدا عن ماضي المظلم. لو كنتم في مكان القاضي كم كنتم ستحكمون على جاسمين وجيريمي؟ وهل العقاب الذي نالوه عادل؟ لا تنسوا أن تتركوا لنا آراءكم أسفل الفيديو.